الان تركيا دخلت في مرحله اخرى، صحيح جاء حزب العداله والتنميه، لكن حزب العداله والتنميه لا يفسر كل شيء، لانه لا يفسر كل الشعب التركي، لكن الشعب التركي كانت هناك، لان شنو وقع في تركيا؟ وقع واحد النوع من الانسلاخ داخل الهويه. بقات كاين مشكل ديال الهويه، كيحسوا نفسهم بانهم ماشي اوروبيين، واوروبا بالنسبه رفضهم ما قبلش بالاتحاد الاوروبي، وهما مسلمين لكن ما باغيينش يكونوا بحال المسلمين اللي كيشوفوا الان ديال العرب، خصو يكونوا شيء اخر. رجعوا لماضيهم فلقاو ان الماضي ديالهم هذا هو الذكاء التركي. رجعوا للماضي ديالهم لقاو فيه اشياء تغنيهم عن العالم باسره. فبدات هذه المسلسلات ديال العثمانيون اولا، هذا المسلسل، ثم حريم السلطان. مع الاسف هذه التسميه بين الزوجيتين هو ليس حريم السلطان، هذه تسميه عربيه وضعوها هذاك الخليجيين لان كيعجبهم ذاك الجانب الرومانسي والدراماتيكي، دخلوا في المسلسل ما حريم السلطان. العنوان ديالو القرن العظيم، هو القرن 16 القرن العظيم. قال السلطان سليمان لو مانيفيك اللي سموه فرنسي يسموه لو مانيفيك، وترجم الى كل لغات العالم وفيه اكثر من 5 اجزاء، وحكوا فيه على اللي كتبته راه ماشي مؤرخه، صحفيه، عملوا لها جنازه مليونيه في اسطنبول نهار اللي توفات، عندها 80 سنه، صحفيه، لكن اعتمدت على المصادر التاريخيه واستطاعت ان تخرج مصري. يمكن كاين هناك ملاحظات، كاين هناك طعون، كاين هناك دعوات في المحاكم حول، ولكن ما ننساوش بان النسخه العربيه التي شاهدناها ليست هي النسخه التركيه، وليست هي النسخ الاخرى للكثير من اللغات. فبالتالي هنا التركيز على العنصر النسوي داخل المسلسل يعطي انطباع على انه السلطان سليمان كان شخص للحريم، في حين العكس عندما تشاهد النسخ اخرى التي طرحها الاتراك بشكل اخر جدا مختلف تماما. الان جاء ارطغرل، يعني بداو راجعين، هما ما بداوش من البدايه عاد مشاو، راه بداو من ارطغرل هو تاريخ حقيقي للاتراك. قبيله كيف نشا العنصر التركي، من اين اتى؟ هما ماشي من الاناضول، لا علاقه لهم بالاناضول، من السهوب الاسيويه استقروا الى ذلك، ولكن استطاعوا انهم يعطيوا للماضي ديالهم وللشخصيه التركيه واحد البعد، فيها جانب اسطوري، فيها طبيعه الحال ذاك الجانب ديال التصوف العربي اللي بان في ذيك الشخصيه الى اخره. ففعلا هناك ملاحظات، ولكن هناك تاريخ حقيقي مبني على الوثائق، مبني على المصادر ونظره واقعيه، ما مشاوش يعملوا شي حاجه فوق الخيال، واستطاعوا بهذه الافلام بهذا النوع اللي فيها التاريخ ان يغزوا كل البيوت. الان ارطغرل الحديث عنه في كل، صحيح ان الدول العربيه الخليجيه صرفت الاموال خاصه في قطر الدبلجه ديال اللغه العربيه، ولكن كنظن انه اللي يسمع له حتى باللغه التركيه ما يختلفش عليه الامر، يعني مساله اللغه غيستطيع يفهم شنو. هناك هذا الجانب هذا، راه الاتراك كيتكلموا على تاريخهم وهما محافظين على هذه الماده، لان واحد من اكبر الارشيفات في العالم، الارشيف يقاس بالكيلومترات، هو ارشيف ديال اسطنبول. وهذا الارشيف راه واحد من الناس الكبار اللي نظموا هذا الارشيف هو المرحوم غوبير مونطون، الارشيف ديال الجزائر وتونس وتركيا، بالاضافه لواحد مجموعه الاخرين، هو اللي عرف الاتراك بالتاريخ ديالهم، نرجعوا لهذا التاريخ. اذا هذا المجال احنا كمغاربه كان عندنا مجال مشترك مع الاتراك، وبعد المسافه خلات واحد النوع من نقول من الاحترام بيناتنا. ما كانش عندنا ذاك لي كونفلي اللي كان بحال اللي وقع في الشام او في العراق، بحال اللي كيقول نزار قباني وابي حارب ضد الترك في الشام ومات في القرن التاسع عشر، اللي كانت القوميه العربيه. احنا بالعكس، ابن بطوطه هو اول واحد تكلم على الاتراك اللي مشى زار وجاب نص الصباح ثم الاخرين، لكن يجب الاستفاده من هذا التحول اللي وقع وهذا التاريخ اللي عندهم اللي واقع. الان ملي كتمشي للارشيف التركي راه ما كيطلبوش منك انك تجيب شي بطاقه وتجيب شي هويه، تجيب كلي USB ولا عندك الحاسوب دوز يعطيوك الارشيف اللي بغيتي كامل ومشي تبحث. حنا باش نبحثوا، باش تنسخ، باش تصور، حتى القوانين المنظمه للقضيه ديال التصوير ما عندناش هنا. راه كنمشيو عند مول المكتبه الوطنيه كتعطيه كيصور لك ويعطيك بدون ما يراعي اي شروط السلامه النص المخطوط او اسمه. ولذلك ظهرت لنا التجاره المتجره في المخطوطات، وظهرت لنا واحد مجموعه ديال العيوب. واكيد انه
يعني الباحث اللي هو في الجامعة أو في مراكز البحث يعاني من هذا المشكل هذا ديال هذا. بالتالي راه الباحث راه هو بحال داك الشمعة اللي كيتحرق من أجل الآخرين، لا ينتظر. الشمعة عمرها ما كتنتظر ملي كتذوب راه غنزيدوا فيها، كتذوب وكنمشي نجيبوا الشمعة أخرى وكتستمر الحياة. فاحنا المجهود العمل اللي نقوم به في الجامعة هو واحد المجهود اللي كيكون فيه جانب وطني، فيه جانب ديال الهوية الأمة العربية الإسلامية، وفيه جانب اللي كيتعلق بالإنسانية جمعاء. نقدموا واحد الشيء الذي يرى فيه الآخر أننا على غير الصورة التي هي متداولة بأنه نحن لا نملك شيء ولا ننفع لشيء. بالعكس، عندنا الكثير الذي يمكن أن نفيد فيه. كان هناك جيل اللي أسسوا الجامعة المغربية، رزق معنا الآن اللي أسسوا الجامعة المغربية بذلوا مجهود كبير. احنا كنتمنى نكونوا فقط لا بنا واحد الجزئية حتى احنا نكملوا ذاك المجهود هذاك ونعملوا. يعني اللي سبقونا اللي تذكروا الاسماء ديالهم السي زنيبار محمد حجي رحمه الله المانوني واللي باقي في الحياه الله يطولوا في العمر، هذو كلهم مشاو راه بذلوا واحد المجهود ما خداوش في الحقيقه اللي كيستحقوا. اعطوني شي باحث مغربي او شي واحد في الجامعه المغربيه اخذ حقه كاملا من المغرب، لا احد. وبالتالي فما خصناش نكونوا كنحلموا راه انه كاين شي حاجه. حنا فقط نقوم بهذا المجهود. الدور اللي احنا اخترناه طواعية باش نكونوا باحثين. كاين هناك اكراهات، لكن كاين انا لا اشتغل فقط بالرحله، اشتغل حتى في النصوص اخرى غير الرحله، واللي لانه في الحقيقه اجد ان هناك تكامل ما بين هذه النصوص. يعني الكتاب اللي خرج ديال النور اللامع هو قريب جدا من الرحله. النور اللامع في بين الاصل الجامع ديال ابراهيم السنوسي هو قريب جدا من الرحله، لان الشخص كتب رساله في قضيه الوحده الاسلاميه والجامعه الاسلاميه. راه حنا عندنا كنرجع للتراث المغربي كنلقى بان واحد الغنى واحد التنوع خطير اللي ما كاينش في سميتو، راه كتبوا في كل شيء المغاربه. هذا الجامعه الاسلاميه اللي تكلم عليها يعني جمال الدين الافغاني، راه هذا ابراهيم السنوسي تكلم عليها قبل جمال الدين الافغاني، وكتب فيها رساله كتاب تقريبا في 100 صفحه كيتكلم فيه على الوحده الاسلاميه والجامعه الاسلاميه. نقولوا راه كاين الاخرين هما اللي عندهم راه كاين. نرجعوا للتراث نلقاو اشياء كثيره جدا في كل المجالات. طبعا الحال نحن نشتغل بشكل منغلق، الناس الادب كتخدم بوحدها، الناس الدراسات الاسلاميه كيشتغلوا بوحدهم، الجغرافيه بوحدهم. هذا جامعه في اوروبا وفي العالم تطورت بالتداخل ديال العلوم ماشي بالانغلاق. وبالتالي فملي كنت نوضع الخرائط ديال هذه الرحلات اضطريت نرجع عند واحد الانسان جغرافي يساعدني في الخرائط، لان باش نضبط المواقع بالضبط. لان الرحله في القرن السابع عشر الثامن عشر راه كيدوزوا في قرى اكثر من اللي كيدوزوا في المدن، وهذيك القرى كاين بعض منها ما بقاش اندثر. اذا كيف غنحدد ديك القريه بالضبط ديك الخريطه؟ اذا خصني نلجا ايضا ديك الجغرافيين القدام اللي كانوا كيوضعوا الخرائط باش نقدر نوصل لهذه المساله. على اي حال لا اريد ان اطيل في هذا الباب، انا هذه فقط فرصه اتيحت لي لكي اعبر، كي اتحدث، لكي اشكر، كي اعترف بجميلكم، اعترف بهذه الالتفاته النبيله الانسانيه التي لا يمكن ان تعوض باي شيء اخر. هذا اللقاء الحميمي، هذا الاجتماع الذي يعني نتذاكر فيه في هموم مشتركه. هو كتاب الفته لكنه يعني افكار متقاطعه ومشتركه فيما بيننا. انا انظر اليها بطريقه وانت تنظر اليها بطريقه اخرى، ويمكن ان نلتقي في التفسير وقد نختلف في التفسير، لكن هو انه قدمنا شيئا مهما لطلبتنا لكي يعتمدوا عليه ويستمر البحث. كلمتي في الختام هو مرة أخرى أنا معتز بهذا الالتفات، معتز بهذه الضيافة، معتز بهذا التكريم. ما قمت به هو عمل بسيط، لا زلت أعتبر نفسي في بداية الطريق. ما أنجزته هو فقط يعني واحد جزء مما راكمته خلال هذه الفترة القصيرة، ورغم ضعف الإمكانيات وكثرة الانشغالات. يعني البعض كيسقسيني كيفاش كتحاول توفق ما بين انك انت في الاداره نائب العميد مدير مركز الدكتوراه وكتعمل البحث العلمي ودير كذا. لا ممكن نعملوه،
علاش ما نعملوش؟ ممكن لو جينا نعملوا عمليه احصائيه نشوفوا شحال الوقت كنضيعوه وشحال الوقت اللي كنشتغلوا فيه، كنلقاو دائما بان الوقت اللي كنضيعوه هو اكثر من الوقت اللي كنشتغلوا. اذا فطبيعيا ان الانتاج ديالنا كيكون ضعيف. لو كرسنا العمل ديالنا للعمل اكثر نعملوا اكثر. الاداره شنو هي؟ هي انك تحل مشاكل اللي كتكون يوميه ديال المواطنين، ديال طلبه الدكاتره والاساتذه، هذا هو سميتو. لكن الهم الاساسي والمشكل والقضيه الاساسيه التي انا اعمل من اجلها هي البحث العلمي. الا وقفت هذا البحث العلمي راه بحال ديك السمكه خرجتيها من الماء، ما كنوا لان كاين فرق ما بين استاذ جامعي باحث واستاذ جامعي مدرس. انا اخترت باش نكون باحث بهذا الشيء اللي نتج او اللي غنتج، كنحاول انه نعطيو شي حاجه وكنتلاقى فيه بواحد المجموعه ديال الزملاء في هذا الجانب. اذا شكرا لك السي شعيب حليفي على هذه الالتفاته وعلى هذا التكريم وهذه الوقفه، هذه اللحظه هذه الجميله. اشكر ايضا استاذ سي رزوق، هذه مده طويله ما شفتوش، كان كيجي عندنا لتطوان، لكن هذه مده ما شفتوش، ولكن احنا دائما الكتب ديالو بالنسبه لنا مصدر ومرجع اساسي نعود اليها باستمرار، يعني وحاضر معنا دائما في اشكر الاستاذه يعني افرضت وقت من زمنها لكي تطلع على هذا العمل، لانه قليلا ما حتى في الجامعه راه الاساس اذا ما كيقراش ماشي كلشي كيقرا، راه كاين اللي كيقرا وكاين اللي ما كيقراش، فانها تخصص واحد الوقت انها تقرا هذا العمل او ان تطل فقط على هذا العمل بما فيه، ماشي كل شيء اللي فيه راه هذا يحتاج الى تطوير، فمشكوره. اشكر زميلي سي مشعل الثوري على الاطلاله ايضا على هذا العمل الاستثنائي في الحقيقه دي هذه الرحله مغربي، اول مغربي يذهب الى الدوله العثمانيه بعد سقوط الخلافه، لانه مرحله مهمه جدا 1927 28 بعد سقوط الخلافه، شيء مهم ان يطل على مثل هذا العمل. اشكر ايضا استاذي قبل كل شيء السي رشيد الحضري، والتي ظلت العلاقه مستمره منذ ان غادرنا من كليه الادب تطوان. اشكر الضيوف الكرام، ويعني انا فضلت نسمح في الشغل ديال الاداره الخميس باش نجي عندكم هنايا، لان هذا افضل من ذاك الشغل، هذاك حقيقه هذا افضل من ذاك الشغل، نجي باش انه هذا هو المجال اللي كيعجبنا نعيشوا فيه. انا طبيعه الحال جيت من تطوان وجيت من طنجه، عفوا انا كنسكن في طنجه، والزوجه ديالي هذه انه قلت لها تكون معايا تجي، لان ماشي مساله غيكون شي تكريم، هذا ماشي هو القصد، وانما هي واحد اللحظه، هي فقط هذه اللحظه اللي بغيت انا هذه كنشكرها، انه هي راه في الاداره سمحت في العمل ديالها اليوم باش تجي. الابن ديالي يصبح جاركم هنايا في المحمديه، كيشتغل هنا في المحمديه حتى هو سمح في العمل وجا، هذه فرصه يعني اعتقدها انها اسريه وحميميه. كنشكركم كثيرا جدا على هذا الشيء هذا، وحقيقه ما غنلقاش الكلمات التي اعبر بها بكل صدق عن هذا، ولكن اقول لكم شكرا وشكرا وشكرا.